انت فين؟ انت كل ده هتفضلي لطعاني في الشمس؟ انا جيت. انت جايه حصه العاب؟ ايه اللي انت لابساه ده؟ يلا بقى علمني. اول حاجه هنسخن. هنسخن؟ هننزل نجري يعني؟ هننزل نجري ليه؟ هو احنا هربانين؟ مش بتقول هنسخن؟ هنسخن العربيه، هنجري احنا ليه؟ ما كنت تقول كده، ما كنت طلبت درايف اسهل. لو مؤشر الحراره على معاكي يبقى العربيه عايزه ميه. يا حرام. طب ما نقف عند اي كشك نجيب لها ازازتين ميه. عايزه تجيبي للعربيه ميه معدنيه؟ ده انا ما بشربهاش. بدل ما تشرق مننا يعني. طب انت عارفه المرايه اللي في النص دي عشان ايه؟ طب انت عارف اللي اخترع العربيه دي فنان؟ اشمعنى؟ حط مرايه عشان نظبط الكحل، ما نساناش. كحل؟ على كده هنظبط زوايا عند ميك اب ارتست. ايش يخم منك لله. استنى بقى يا عم بدل، انت بتضحك عليا؟ ايه الحروف دي؟ مالها دي كمان؟ بي وار وان ودي. امال فين حرف الام؟ فين حرف كتكوتي؟ كتكوتك؟ هو اللي عاملها اسامه منير؟ دي حروف الغيارات. كده كل حاجه تمام زي ما قلت لي. انت متاكده انك هتعرفي تطلعي؟ عيب عليك. جهز نفسك انت بس وقول يا رب. يلا 3 2 1 هوبا. هو انت بتعملي ايه؟ هو مش انت قلت لي لما كل حاجه تبقى تمام اطلعي؟ وانا بطلت سواقه وربنا ما انا معلم حد تاني. امال انا اروح مشاويري ازاي دلوقتي؟ ها؟ اطلبي ان درايف، اسهل وامن، وعلى كده بقى مش هدفع كتير؟ اسعار فير، وبيقترح لك احسن اوبشن في المكان اللي انت فيه. يعني مش هحتاج افاصل مع السواق خالص؟ اسعاره ما فيهاش فصال وهينجز. هتعوزي ايه تاني؟ خليكي بقى في ان درايف. كار السواقه ده مش كارك. خايف عليا من السواقه؟ قد ايه حنين.